لقد ورطكم بايدن هذه المرة. أوروبا تدخل النفق المظلم، وأمست تعيش ليال سوداء، حرب في الشرق وانهيار في الغرب، والقافز من السفينة قد يكون الناجي الوحيد. اليورو يعيش أسوأ أيامه، والقرار المشترك يبكي في الزاوية. القارة التي يقول عنها العالم أنها القارة العجوز تدخل اليوم حالة الخرف، تكثر الكلام فقط ولا تفعل شيئا، تزداد مشاكلها يوما بعد يوم، ولم تعد مشكلتها الوحيدة أنها عجوز، فهي تنهار وتضرب وتتقسم. ولسان حال الأوروبيين يقول: ماذا فعلنا بأنفسنا؟ فالدولة التي يجب أن تحميها تذهب إلى الشرق الأوسط وتحاول حشد الدعم، والدولة التي نحاربها تجبرنا على دعم اقتصادها. مستنقع لا يمكن الخروج منه وقعت فيه أوروبا، والقادم لا يعرفه أحد. هذا تقرير ستاب نيوز عن انهيار القارة العجوز. وقبل الخوض بالتفاصيل، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والآن تعال لنروي لك حكاية سقوط أوروبا من الألف إلى الياء. ليلة 24 من فبراير عام 2022 لم تكن ليلة عادية بالنسبة للأوروبيين، ففي تلك الليلة ظهر الرئيس الروسي فلاديمير بوتين وهو يضع يده على الطاولة وبكل حزم ليعلن انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية لاقتلاع النازية منها كما قال، وبشكل أدق لمنع تمدد حلف الناتو أكثر نحو بلاده. انقلبت أوروبا رأساً على عقب، فتلك الحرب لم تحدث منذ 100 عام تقريباً. طائرات ومدافع تضرب في شرق القارة لتعلن بذلك انطلاق حرب جديدة في أوروبا. حرب هي في الواقع بين معسكر الشرق بقيادة موسكو ومعسكر الغرب بقيادة واشنطن. أمريكا أرسلت التطمينات: سنجد لكم البديل المناسب عن روسيا في مجال الطاقة، وسندعم أوكرانيا لتقاتل بوتين حتى آخر رمق، وسنمنع روسيا من ضرب أي رصاصة نحوكم، وفي ذات الوقت سيبقى اقتصادكم في القمة. فهل حدث ذلك؟ في الواقع لم يحدث. أوكرانيا تقاتل وحيدة، وبوتين يهدد كل دول شرق أوروبا. الدولار الأمريكي يحلق بعيدا واليورو ينهار للأسفل. هي وقائع لا تحتاج لأرقام أو دلائل، بل يشاهدها العالم كله اليوم وفي كل لحظة أنها وقعة أوروبا السوداء. فكيف بدأ مسلسل الانهيار الطويل؟ ومن قاد أوروبا لحافة الهاوية بعد سنين من المجد؟ موسكو أم واشنطن أم الشتات الداخلي؟ كانت سبباً من بين أسباب. الحرب الروسية الأوكرانية لم تكن هي المسبب الرئيسي بالسقوط المدوي للقارة، فللساسة حجج كثيرة والواقع يقول الكثير، لكن يمكن القول أن تلك الحرب هي الواقعة التي كشفت الكثير من الخلل. فمنذ انطلاق الحرب تسابقت دول أوروبا على دعم أوكرانيا عسكرياً وإنسانياً، فكانت في المقدمة الولايات المتحدة التي تشير الأرقام إلى أنها قدمت أكثر من 13.6 مليار دولار كمساعدات لكييف، منها 3.5 مليار دولار على شكل مساعدات عسكرية، لكنها في ذات الوقت كسبت المليارات، وذلك لأن أغلب الأسلحة التي قدمت لأوكرانيا تم شراؤها منها. فبعد مرور شهرين على الحرب كانت دول الاتحاد الأوروبي قد دفعت 550 مليون دولار كمساعدات عسكرية لأوكرانيا، رقم وجدته أوكرانيا قليلا للغاية مقابل دفاعها عن أوروبا أمام روسيا، لتمارس معها واشنطن ضغطا على دول الاتحاد. رفع من خلاله الدعم العسكري إلى 1.1 مليار دولار، كما خصصت 550 مليون دولار كمساعدات إنسانية، كلها دفعت من الخزائن الأوروبية دون عودة. يضاف لها تورط بعض تلك الدول بالدعم بشكل مباشر، ما جعلها في مواجهة مباشرة مع روسيا، ومنها بولندا التي تحولت للممر الوحيد لعبور الأسلحة لكييف.
ما وضعها في شبه حالة حرب مع موسكو، لكن دون قتال، مع عدد من الدول المحيطة بأوكرانيا وحتى روسيا. لكن ذلك ليس كل شيء، فانهيار أوروبا جاء على دفعات، وعلى رأسه الانهيار الاقتصادي. مع انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية، وجدت الدول الأوروبية نفسها في مأزق، ألا وهو الطاقة التي تعتمد فيها على روسيا بشكل أساسي. ومع فرض كل دول الاتحاد الأوروبي ومعهم الولايات المتحدة عقوبات على موسكو، كانت مشكلة طريقة استيراد الوقود الأحفوري تقلق الأوروبيين. لكن موسكو سريعا واجهتهم بحزم بفرضها دفع ثمن الوقود بالروبل الروسي، ما انعكس على اقتصادها الذي يمكن القول أنه لم يتأثر بتلك العقوبات. وبات التأثير يضرب الدول الأوروبية التي باتت مجبرة على تبديل اليورو بالروبل الروسي للدفع لموسكو. بعد ذلك بدأت مسيرة انهيار اليورو، ففي أوساط يوليو من العام 2022 كان العالم يشاهد لحظة تاريخية لم يشهدها منذ 20 عاما، وذلك بتساوي سعر اليورو مع سعر الدولار الأمريكي، حتى أنه نزل لدون مستوى الدولار. مكتب يوروستات للإحصائيات التابع للمفوضية الأوروبية أوضح في تقرير ضم الكثير من الأرقام وضحت قصة انهيار اليورو السريعة، حيث أكد أن الحرب الروسية الأوكرانية لعبت دورا رئيسا في ذلك الانهيار، خصوصا مع الارتفاع الحاد في أسعار الطاقة والمحروقات، بالإضافة للانكماش الاقتصادي وارتفاع نسبة التضخم في منطقة اليورو لأكثر من 5%، وهي أعلى نسبة تسجلها القارة الأوروبية منذ 30 عاما حسب المكتب نفسه. في ذات الوقت كانت الولايات المتحدة لاعبا رئيسيا في ذلك الانهيار، بل وحتى أنها المستفيد الأكبر منه. ففي الوقت الذي كان فيه اليورو ينهار ويضعف، كان الدولار الأمريكي يزداد قوة ويزداد الطلب عليه في الأسواق العالمية، ما جعله يصعد في الوقت الذي كان ينهار فيه اليورو، إذ أن أغلب أسواق الطاقة العالمية بخلاف السوق الروسية مسعرة بالدولار. ومع ارتفاع أسعار الطاقة كان الدولار يرتفع هو الآخر معها. الدول الأوروبية اليوم تصر على أن الاقتصاد الأوروبي بخير، لكن التوقعات لا تبشر بالخير أبدا. فاليورو هو العملة الرسمية ل19 دولة من الاتحاد الأوروبي، بالإضافة لكرواتيا التي ستكون الدولة رقم 20، ما يعني أنها عملة يستخدمها أكثر من 340 مليون شخص يوميا، وانهيارها المستمر سينعكس سريعا على 340 مليون مواطن، وسيؤدي إلى ارتفاع في الأسعار ومزيد من التضخم والمشاكل الاقتصادية في 20 دولة أوروبية. ويتوقع الخبراء مزيدا من الهبوط لليورو في الأشهر المقبلة، خصوصا عند اقتراب فصل الشتاء، حيث ستحتاج أوروبا المزيد من إمدادات الغاز. لذلك يبقى مصير اليورو مجهولا ومظلما، ويحتاج تدخلا قريبا من البنك المركزي الأوروبي أو الفيدرالي الأمريكي لدعمه. فالدولار ومنذ سنوات تعود قوته لقوة البنك الفيدرالي الأمريكي، على عكس البنك المركزي الأوروبي الذي لم يتدخل كثيرا في اليورو، ما ينعكس سريعا على سعره وقوته في الأسواق. ولكن هل مشكلة أوروبا هي اليورو فقط؟ بالطبع لا، فاليورو هو مشكلة بين مجموعة مشكلات تعانيها القارة كلها. فبعد مرور أشهر من الحرب الأوكرانية ظهرت حالة التصدع بشكل كبير بين مواقف الدول الأوروبية. فعلى الرغم من كون كل دول الاتحاد الأوروبي قامت بالاستجابة للعقوبات التي فرضت على روسيا بشكل مباشر، لكن كل واحدة منها كانت تراوغ على طريقتها. فعندما طلبت روسيا دفع ثمن الوقود الأحفوري بالروبل، رفضت بعض الدول وقطع عنها النفط مثل بلغاريا وغيرها. وفي ذات الوقت وافقت دول أخرى مثل ألمانيا وفرنسا لتستجيب لمطلب روسيا الذي شكل طوق نجاة لاقتصادها، ما جعل الموقف الأوروبي بالكامل يعيش حالة من التصدع والتوتر. ومع استمرار الحرب يوما بعد يوم،
كانت الدول الأوروبية أكثر تخوفاً من الدفع أو مساعدة أوكرانيا عسكرياً أو مادياً، حيث إن الحرب تحولت لحرب مفتوحة لا يعلم أحد متى تنتهي. وفي ذات الوقت لا تزال روسيا لم تتراجع من أي منطقة قد سيطرت عليها، ما جعل موقف أوروبا ومعها أوكرانيا صعباً ويقود لمصير وسيناريو مجهول لا يعلمه أحد. ففي بداية الحرب اتجهت كل الدول لإرسال السلاح والمال لكييف، حتى أن بعض الدول أرسلت أسلحة خاصة لم يسبق أن وردتها لأحد، مثل الصواريخ الألمانية المضادة للدروع التي أرسلت لأوكرانيا، وغيرها الكثير من الأسلحة الفرنسية والبريطانية. إلا أن ذلك الخط المتدفق من السلاح والمال لا بد أن يتوقف بنظر الأوروبيين. فقبل أيام قليلة فقط كانت واشنطن قلقة على سلاح الجو الأوكراني، إذ طالبت الدول الأوروبية ممن تملك طائرات من طراز ماك 29 السوفيتية إرسالها إلى أوكرانيا مقابل حصولهم على طائرات F-16 الأمريكية. عرض مغر وصل للأوروبيين، على الرغم من كون دول شرق القارة هي من اقترحت في بداية الحرب إرسال السلاح السوفيتي القديم لأوكرانيا، لكنها وعلى ما يبدو تراجعت خوفا من الخسارة لوحدها. لذلك كان لابد من عرض أمريكي يدفع من خلاله مقابل تلك الطائرات. فواشنطن في الوقت ذاته تخشى إرسال أسلحتها الحديثة إلى أوكرانيا، وذلك خوفا من وقوعها في أيدي الروس وحصولهم على التقنية اللازمة لتصنيع أسلحة أقوى منها، وخصوصا في مجال سلاح الجو الذي يعتبر واحدا من أكثر المجالات منافسة بين موسكو وواشنطن. خسائر وضغوطات ومصير مجهول دفع بعض الدول الأوروبية للتراجع عن الدعم لأوكرانيا. ففي أحدث التصريحات حول مسألة الدعم خرجت وزيرة الدفاع الألمانية لتؤكد أن بلادها أبلغت أوكرانيا بمحدودية قدرتها العسكرية على تقديم مزيد من السلاح، وهو على ما يبدو التصريح الذي سيتوالى من بقية الدول الأوروبية التي تجد نفسها اليوم قد غرقت رسميا في الحرب الروسية الأوكرانية، حتى أن بعضها باتت تحاول الدخول كوسيط فيها، على الرغم من أنها تقول أن روسيا ظالمة وأوكرانيا يقع عليها الظلم. ففي مايو الماضي وخلال جلسة للبرلمان الأوروبي بستراسبورغ الفرنسية، خرج الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون بتصريح أغضب العديد من الدول، حيث قال أن السلام في أوروبا لا يمكن أن يبنى من خلال إذلال روسيا، وقال بشكل صريح حرفياً: لسنا في حالة حرب مع روسيا، مؤكداً أن واجب أوروبا هو الوقوف مع أوكرانيا لوقف إطلاق النار وبناء السلام مع روسيا. تصريحات ماكرون جاءت بعد محاولات منه لتكون بلاده وسيطاً بين موسكو وكييف، وعلى الرغم من فشل المحاولة إلا أن باريس وحتى اليوم تحاول لعب ذلك الدور. من جانبها ألمانيا ترى أن أي سلام مفروض بشروط على أوكرانيا لا يمكن قبوله، وذلك في ردها على التصريحات الفرنسية، على الرغم من تأكيد المستشار الألماني أولاف شولتز أن الحل الوحيد للخروج من تلك الحرب هو التفاهم الدبلوماسي. إيطاليا هي الأخرى العضوة في الاتحاد الأوروبي والتي تنضم مع الدول الغربية في العقوبات على موسكو، تحاول هي الأخرى فرض نفسها كوسيط للسلام بين الطرفين، إذ قال رئيس وزرائها ماريو دراغي أن علينا فعل كل شيء من أجل السلام، كما قدم في مايو ذاته خطة مارشال للرئيس الأمريكي جو بايدن، وذلك لإعادة بناء أوكرانيا. تصريحات متواترة لأكبر 3 دول في الاتحاد الأوروبي وهم إيطاليا وفرنسا وألمانيا تؤكد توافقهم على فكرة التفاهم السياسي مع موسكو على الرغم من اختلافهم حول الطريقة والشروط، لكن تلك الآمال تصطدم برغبة أوكرانيا نفسها. فبعد كل تلك التصريحات قال الرئيس الأوكراني زيلينسكي أن بلاده ستستمر بالقتال حتى خروج الجيش الروسي، وأن أوكرانيا لن تحفظ ماء وجه بوتين بالتنازل عن أراضيها، وهو التصريح الذي وصف بالرفض لكل المفاوضات والتفاهمات. دعوات القادة الأوروبيين لا تتعارض مع كييف فقط،
بل مع واشنطن أيضا التي ترى أوكرانيا قادرة على هزيمة روسيا، وأن استمرار تقديم الدعم لها هو الحل الأمثل للجميع. لكن ذلك لا يظهر تماما في رؤية القادة الأوروبيين، وهي النقطة التي تظهر حجم الشتات واختلاف وجهات النظر فيما بينهم. ففي وسط الأزمات العسكرية والاقتصادية وحتى الاجتماعية، يظهر أن القادة الأوروبيين اتفقوا على ألا يتفقوا في أزمة أوكرانيا، فإذا اتفقوا على موضوع اختلفوا في التفاصيل، وهو ما يسبب عجز القارة أكثر وأكثر. فالاتحاد الأوروبي الذي يجمع النسبة الأكبر من دول القارة العجوز يعيش منذ سنوات حالة من التخبط، وذلك على خلفية انسحاب بريطانيا منه بعد مسلسل دراماتيكي وإجراءات معقدة. واليوم تعود قصص الانسحاب من جديد، وهذه المرة في ظل أزمة عنيفة تعيشها القارة بالكامل، وهي الحرب مع روسيا. ففي فرنسا خسر ماكرون أغلبية البرلمان للمرة الأولى، وبات تحت سيف أي قرار قد لا يشتهيه، ومنها قرار الانسحاب من الاتحاد الأوروبي. قصة انسحاب باريس من الاتحاد تعود للعام 2021، وذلك عندما خرجت أصوات فرنسية تطالب بالخروج من الاتحاد كما فعلت بريطانيا من قبلهم، وأطلق حينها مشروع ما سمي بفريكسيت. فمنذ ذلك الوقت تشير الإحصائيات إلى أن النسبة العظمى من سكان شمال وشرق فرنسا يؤيدون بقوة الانسحاب من الاتحاد الأوروبي، كما يدعم اليمين المتطرف ذلك الانسحاب بقوة. مع ذلك كانت التقارير تعود لما قبل الانتخابات الرئاسية ولما قبل فوز إيمانويل ماكرون بالانتخابات على حساب اليمين المتطرف. لكن اليوم اختلف الوضع تماما، البرلمان ليس مع ماكرون، واليمين المتطرف والوسط في ذات الوقت يدعمون فكرة الانسحاب، خصوصا بعد الأعباء التي وقعت على فرنسا عقب الحرب الروسية الأوكرانية. فبعد خروج بريطانيا من الاتحاد يمكن القول أن باريس تحولت إلى الراعي الرسمي للاتحاد، ما زاد من خسائر فرنسا بشكل عام للإبقاء على الاتحاد حي في ظل أزمات اقتصادية مستمرة منذ جائحة فيروس كورونا، بالإضافة للتضخم العالمي ومشاكل سلاسل التوريد. وسيناريو خروج فرنسا اليوم قد يتحول قريبا إلى واقع. فمع مرور الأيام تزداد الأعباء على العديد من الدول الأوروبية، وعلى رأسها فرنسا ومثلها ألمانيا الباحثة عن الهروب عن السرب وتأسيس جيشها من جديد، وهو التأسيس الذي يفتح لنا نقطة جديدة في الشتات والانهيار الأوروبي. فألمانيا التي خسرت الحرب العالمية الثانية عاشت لما يقارب 100 عام بجيش محدود لا يسمح له باستخدام العديد من الأسلحة المهمة، بالإضافة لمنعه من رفع تعداد جنوده في الخدمة أو الاحتياط. لكن يبدو الآن أن برلين تريد أن تدهس تلك القرارات وتطلق جيشها للعالم، بتخصيصها مليارات الدولارات وإعادة تكوينه من الصفر، وهو القرار الذي تتخوف منه الدول الأوروبية الصديقة لبرلين، التي ترى في عودة الجيش الألماني عودة للنازية التي دمرت القارة في القرن الماضي، على الرغم من الوعود من برلين بمنع دخول المتطرفين للجيش والقوات المسلحة بشكل كامل. لكن ذلك يبقى ليس إلا تطمينا لا يؤخذ على محمل الجد بالنسبة للأوروبيين. خروج فرنسا من الاتحاد الأوروبي، وإعادة بناء الجيش الألماني، ثم انهيار اليورو، واختلاف الآراء حول الحل الأمثل للحرب الأوكرانية، وحتى التشتت الذي يعيشه شرق أوروبا، ينذر بانهيار كبير قد يلحق بالقارة، ويوضح يوما بعد يوم أن تلك القارة بحاجة الشعرة التي ستقسم ظهر بعيرها، وتعلن إعادة ترسيم الحدود وصك العمل، وحتى اندلاع حروب أوروبية جديدة.